السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وياكم احمد السامرائي، وهذا اول فيديو ان قناتنا الجديدة اللي هي باسم احمد سامرائي، بكيفية تنزيل هذا المتجر اللي هو يسمونه المتجر الصيني الجديد. كثير ما عرفوا ينزلوه، لان تسوي له download يطلع لك ب9.99 دولار. الطريقة كلش سهلة، تضغط على هاي اللي مكتوب بجانبها free، تضغط download now. طبعا الأكثرية ينزلون هذا المتجر install عمود لعبة بيل الجديدة. هسه احنا عملنا download، المتجر ده يحمل. ننتظر لما يخلص التحميل. هذا بعد ما يتحمل راح نسوي له وثوق، لان ما راح يدخل على المتجر اذا ما نسوي له وثوق. من الاعدادات ندخل عليه، يقول لك لازم تسوي وثوق. نرجع للاعدادات، تدخل على الجنرال، تدخل على ملفات التعريف، تدخل على هذا عندنا China، يقول له تضغط عليها تسوي له trust اللي هو وثوق، تطلع ترجع على المتجر تسوي له دخول. هذا المتجر شغال ويانا، تكتب اللعبة او البرنامج اللي تريد تنزله وخلاص. اتمنى انه يكون عجبكم.